بهاي الفلوس. اذا ما تحركت تعرف انت، تعرف شو اسوي. يومك روح لا يسويك عصابات بالحزام. ما اشوف. مرحب يا مرحب، ابايك ما اشوفك. وين الفلوس اللي وياك؟ فلوس بس. ها، ما عندك فلوس؟ وانا ما عندي فلوس، بس فلوس ماما قال لي روحي جيبي علبة فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله، الناس صاروا يكذبون وهم عندهم فلوس. الشوربة صارت كذبية مو طيبة. منو سوى بك هيجي؟ قوم قوم يابا، حجي موقعي يعني ياخذ هيجي كتلة. محمد، محمد، شكو شكو؟ البيسبول وينه؟ طب شنو لازمته؟ شو عليك؟ حاضر، هسه لا تفتر عليه كلش قطعة. قل لامك يدقون على الاسعاف يجون ياخذون الزغلولة للمستشفى. انا ما حقيقي. اخ يابا، يموتني. الحمد لله ماكو احد هنا. ما تخاف، اخذت لك حقك وكسرته. ويبارك لنا بيك يا رافع راسنا وبيتنا. والله احلى زوج، راح اطبخ لك. روحي. تحسدت بابا؟ قوم. تحسدت؟ ايه تحسدت. طب تعال قولي سويت بي. انا اروح اجيب زغلولة، شافك حينزل وجهه بالقاع. ولك هذا ولك هوك، شنو هاي؟ اولاد كانوا يلحقون من ايدي. انا يعني شلونهم اللي يلحقوك من بين ايدي؟ لا لا، انا قصدي هم اللي يلحقون من بين ايدي. العب جاي. تابعونا، لا تنسون تشتركون على محمد وعلى محمد، ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلوا الجرس. لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلوا الجرس. بابا كمل كمل. اخلى رجلي. رجلك هاي اللي توجعت نفس من كثر الدفعات اللي اعطيتيها. من كثر الركب. شنو؟ انت شو عليك؟ ما تروح تنام. حاضر حاضر، ايش بيك؟ روح نام. الفيديو لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، ومع السلامة.